السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة ايكو جيستيون اي اورينتاسيون. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتحدثوا على لي برينسيپ دو لا كونطابيليتي جينيرال. غادي نعرفوا هاد لي برينسيپ اشنو كيعنيو واشنو كيفاش كنخدموا بهم إلى غير ذلك. لمعرفة باقي التفاصيل تابعوا معنا هذا الفيديو. إذا عدنا لكم أصدقائي من جديد، غنبداو على بركة الله لي برينسيپ دو لا كونطابيليتي جينيرال اللي هما عندنا 7 ديال لي برينسيپ. غادي نبداو بالبرينسيپ الأول، برينسيپ دو كونتينيتي d'exploitation. L'entreprise est présumée établir ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. يعني هذا البرينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون كيعني من سميتو بين كونتينيتي يعني الاستمرارية. يعني هذا البرينسيپ ان لونتربريز خاصها تكون عندها استمرارية في لا كونطابيليتي جينيرال ديالها. يعني مثلا دارت الكونطابيليتي جينيرال هذا العام خاصها ديرها كل عام، ماشي يمكن ديرها العام الاول العام الثاني وتحبس ما تبقاش ديرها، خاصها تبقى مستمرة في لا كونطابيليتي جينيرال كل عام. لأن هذا هو برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون. Principe الثاني، principe de permanence des méthodes. L'entreprise est censée établir ses états de synthèse en appliquant les mêmes méthodes et les mêmes règles de présentation d'un exercice à l'autre. المعنى ديال principe de permanence des méthodes أن l'entreprise خاصها تتبع نفس الطريقة اللي دارت بها لا كونطابيليتي جينيرال في العام الأول ديالها. اللي دارت لا كونطابيليتي بهاد الطريقة في العام الأول، يعني خاصها تبقى ديرها كل عام بنفس الطريقة، ماشي العام الأول دارتها بطريقة العام الثاني دير طريقة مختلفة، العام الثالث تغير تاني، لا خاصها ديرها بنفس الطريقة اللي دارتها في العام الأول ديالها. برينسيپ الثالث، برينسيپ دو كو historique. Les éléments d'actifs de bilan doivent être gardés à leur valeur d'entrée, laquelle valeur doit rester intangible quelle que soit la valeur actuelle de l'élément considéré. هاد البرينسيپ كنقصدو بيه انه اي اوبيراسيون دارتها لونتربريز خاصها تسجل. يعني مثلا لونتربريز خاصها تسجل بنفس القيمه ديالها. يعني لونتربريز مثلا شرات واحد الطوموبيل شراتها ب10 مليون، خاصها تسجلها ب10 مليون. ما يمكنش تشري مثلا الطوموبيل ب10 مليون وتبقى تسنى واحد اليومين ولا 3 ايام هذيك الطوموبيل طلعت القيمه ديالها ولات كتسوى 12 مليون تقيدها هي 12 مليون. لا، خاصها تقيدها بالثمن الاصلي ديالها. شراها ب10 مليون تقيدها ب10 مليون، سواء طلعت القيمه ديالها سواء نزلات، هي خاصها تقيدها بالثمن اللي شراته في الاول. لان هذا هو البرينسيپ ديال كو هيستوريك. برينسيپ الرابع، برينسيپ de spécialisation des exercices, selon lequel les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui les concerne effectivement et celui-là seulement. هاد البرينسيپ هذا ديال spécialisation des exercices كيعني لينا انه خاصنا اي اوبيراسيون درنا نسجلوها حالا في نفس الساعه ونفس التوقيت. يعني مثلا شرينا واحد الحاجه خاصنا نقيدوها في نفس النهار اللي شريناها بنفس التوقيت وبنفس الثمن، ماشي نخليوها تدوز واحد السيمانه ولا شحال هذا باش نقيدوها في نفس النهار وفي نفس الساعه اللي شرينا هذاك الحاجه لونتربريز. البرينسيپ الخامس، برينسيپ دو برودونس. هاد البرينسيپ دو برودونس مقسم لينا لدو بارتي. بارتي خاصه بلي برودوي هي les produits ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis à l'entreprise. Principe de prudence كيعني الحيطة والحذر. بالنسبة لي برودوي، هاد البرانسيب دو برودونس كيقول لنا اننا خاصنا ما نسجلوش شي برودوي، مثلا شي برودوي نتجاتو لونتربريز بغات تبيعو ما يتسجلش في لا كونطابيليتي حتى نشدو الفلوس ديالو. حتى نشدو الفلوس عاد نسجلو بلي راه حنا بعنا هذاك البرودوي. بالنسبة لي charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. les charges العكس، les charges خاصنا ملي نبغيو نشريو شي حاجة خاصنا نسجلوها في لا كونطابيليتي ديالنا عاد باش نخلصوها. ما يمكنش نخلصو قبل ما نسجلو، خاصنا نسجلو عاد نخلصو. لي برودوي خاصنا نتخلصو عاد نسجلو، les charges نخلصو عاد نسجلو. هذا هو لو برينسيپ دو برودونس. Principe 7, principe de clarté. Les opérations et les informations doivent être inscrites dans les comptes sans compensation entre elles.
برانسيب دو كلارتي الوضوح والشفافيه، هو المعنى ديالو. يعني اي اوبيراسيون درناها خصنا نسجلوها في نفس الكونت ديالها اللي عندها في بلان كونطابل بنفس الرقم. يعني خصنا نكونوا حافظين الارقام و لي كونت ديال كل حاجه غادي نشريوها، خصنا نكونوا عارفين الكونت ديالها في بلان كونطابل والرقم باش غادي نسجلوها. البرانسيب السابع والاخير هو برانسيب d'importance de significative. Importance significative est significative toute information susceptible d'influencer l'opinion que les lecteurs des états de synthèse peuvent avoir sur le patrimoine, la situation financière et les résultats de l'entreprise. هذا principe d'importance significative كيعني لنا انه اي عمليه درناها خاص يكون عندها واحد الكونت واضح في بلان كونطابل. يعني مثلا بغينا نشريو شي برودوي من هاد شي فورنيسور، خاصنا قبل ما نشريو خاصنا نكونوا عارفين الكونت اللي غادي نسجلوه فيه في بلان كونطابل، يكون الكونت ديالو واضح وباين. مثلا بغينا نشريو مارشانديز، عارفين حنا عندنا واحد الكونت في بلان كونطابل سميتو مارشانديز. بغينا نشريو مثلا واحد الارض، عارفين عندنا واحد الكونت في بلان كونطابل سميتو تيران. يعني خص يكون اي حاجه بغينا نشريوها الكونت ديالها واضح باش غير نشريوها نسجلو بالسميه ديال الكونت وبالرقم ديالو. ما يكونش شي حاجه اللي مثلا الكونت ديالها ما معروفش، شي حاجه اللي غنشريوها عاد نبقاو نقلبوا البلان كونطابل على الكونت ديالها شنو هو، خص يكون واضح. اذا هادشي اللي كاين في هذا البرانسيب، هادشي اللي كاين في لي برانسيب دو لا كونطابيليتي جينيرال. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي برانسيب ويكون ولات عندكم واحد النظره اوليه لهاد لي برانسيب، لانه مازال غادي نتعمقوا فيهم ملي غادي نبداو لي زيكزيرسيس. اذا هاد الشيء اللي عندنا في هذا الفيديو. ميرسي بور فوتر اتونسيون. اذا اعجبكم الفيديو لا تنسوا لايك واشتراك في القناه، واذا عندكم اي تساؤل مرحبا بكم على التعليق. شكرا والى اللقاء.